اليوم افتتاح مهرجان BBC عربي للافلام الوثائقية. تابعونا على سناب شات وعلى صفحتنا على فيسبوك. حفل افتتاح مهرجان BBC عربي. مرحبا، أنا جمانة سعادة. فيلمي رح ينعرض يوم الأحد، اسمه Second Hand Refugee. بتمنى أي حدا بلندن يجي ويحضره. Hello، أنا دينا ناصر من فلسطين، موجودة هلا بال BBC. بكرة رح ينعرض فيلمي اسمه دقيقة الساعة 3:30 إذا موجودين بلندن.